بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا فانفجرت منه 12 عينا فانفجرت منه 12 عينا فانفجرت منه 12 عينا فانفجرت منه 12 عينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. من كل عين نظرت وما بركت بكل عين نظرت وما ذكرت بكل عين نظرت وما كبرت. الله أكبر الله أكبر. من كل عين نظرت كثيرا حسدت كثيرا حقدت كثيرا. لا إله إلا الله. اللهم بطل كل عين نظرت. اللهم بطل كل عين نظرت وما بركت نظرت وما ذكرت نظرت وما كبرت. اللهم بطل عيون العائلين ونظرة الناظرين وحسد الحاسدين. اللهم بطل كل عين تابعة. اللهم بطل كل عين تابعة. اللهم بطل كل عين تابعة. من الأقارب تابعة من الأصدقاء تابعة من الجيران تابعة. الله أكبر الله أكبر. من كل عين تابعة في العمل تابعة في العمل تابعة في التفوق تابعة في التجارة تابعة في الدراسة تابعة في الذكاء والفهم تابعة. الله أكبر الله أكبر.
من كل عين تابعة من الصغر تابعة من الصغر تابعة من الصغر تابعة الله أكبر الله أكبر من كل عين نظرت من كل عين حسدت من كل عين حقدت من كل عين لام من كل عين لام من كل عين لام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون بسم الله تبطل كل عين نظرت كثيرا حسدت كثيرا حقدت كثيرا لا إله إلا الله بسم الله تبطل كل عين تبطل كل عين لام تبطل كل عين سام تبطل كل عين حارة بسم الله تبطل كل عين تبطل كل عين تبطل كل عين تابعة كل عين تابعة تتمنى زوال النعم تتمنى زوال النعم تتمنى زوال النعم لا إله إلا الله بسم الله تبطل كل عين تبطل كل عين حارة تبطل كل عين حارة تبطل كل عين نظرت كثيرا حسدت كثيرا حقدت كثيرا لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وما هو إلا ذكر للعالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم بطل كل عين أصابت اللهم أبطل كل عين أصابت الأبدان أصابت الأجساد أصابت التجارة أصابت الأرزاق أصابت الذكاء الله أكبر من كل عين تابعة من كل عين تابعة تتمنى زوال النعم الله أكبر من كل عين تابعة من كل عين تابعة من كل عين تابعة من الصغر تابعة من الصغر تابعة لا إله إلا الله
لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. رحيم. بسم الله توكلنا.